الخطير. كيف القمر؟ نعم. حبيت خبرك وبشرك إني ما وافقت على خطبتي من نورة، لأنه في وحدة تانية بقلبي. اف، وأنا شو دخلني؟ شلون شو دخلك؟ ما أنت الوحدة الثانية اللي بحياتي. فرحتني والله. عزوز، روح من خلقتي، خلق مالي طايقة حالي اليوم. ها عزوز عزوز يا عمر عزوز، يا روح عزوز، امريني. بدي اسألك سؤال، بس بتجاوبني عليه بصراحة، ماشي؟ ايه اسألي، مو سؤال، اسألي مليون سؤال بجاوبك عليهم. عزوز، شو رأيك ببشرتي؟ بشرتك؟ ايه بشرتي، كيف شايفة يعني؟ آخ، بشرتك أحلى بشرة بالعالم، يعني فيك تقولي بشرتك مثل المخمل. خشنة يعني؟ لا قصدي مثل المخمل، مو ك ك ك ك لا ملمس، كإحساس، كقيمة، يعني لا لفهمك شغلة، بشرتك بيضة مثل الثلج، ناعمة مثل عزوز قلت لك لا تجاملني، عن جد عن جد لا تجاملني، شو ما بتفهم انت؟ روح من وشي، افيا. والله ما عم جاملك توتي، صدقيني انا بشرتك يعني بحس. عزوز روح من خلقتي، عصبتني عن جد. ها خشنة. لك العمى بقلبه ما اوقحه، بده يعني يروح معه على الموعد الغرامي اللي عمله مع هديك البنت، بدل ما يطلب مني انا الموعد. لا والانكى من هيك بده يعني يمثل دور اخته فيه. اخته فيكم شبه من بعض. قصدي لا تروحي معه، ان شاء الله 60 عمره، لا تعبري ولا تطلعي بخلقته اصلا. لا ما اطلع فيه، بس ما فيني ما اروح وعدته للزلمه. اصيلة يا كوكب، اصيلة. ما شاء الله عليك، ادنيك شغل شباب ابو علاء. انا من خوفي عليك يا كوكب هتلان همك. ليش من غير شرشبني؟ شايفني بايره ببيت اهلي؟ لك لا، انت بتستاهلي كل خير، بس ما عم تلاقي اللي بيستاهلك. ان شاء الله تلاقيه يا بنتي. خلص ابو علاء، ضيقت لي خلقيها. أوه شو صار لها؟ ليش زعلان؟ شو صار لعمي ابو علاء؟ حدا بيقول لبنت حلوة اموره مثل كوكب الله يبعث لك عريس، شو شايفه قدامك عانس؟ لك مو هيك قصدي لك يا بنتي، بس بيني وبينك انا ناوي اتجوزها لكوكب، حاسسها انه هي وحدانية وما عم تزبط معها وتلاقي ابن الحلال. ليش حرام؟ عمي ابو علاء، انت بدك تتجوز كوكب؟ حرام الواحد يستر عليها. لك يا بنتي انتو بنات بينات بعضكم، تقدري تحاكيها وتقنعيها. انا بدي احكي لك مع كوكب مشان تتجوزها؟ وام علاء اللي ساكنة بقلبك؟ الله يسامحك يا بنتي، هلا كل ما انسى ام علاء بدك تذكريني فيها. ام علاء خلص الله يرحمها، يعني بيبقى الحي ابقى من الميت. كوكب وابو علاء؟ كيفك تهاني؟ اهلين معلم شفيق، اهلين. الحمد لله انحلت المشكلة، طلعت رامي من الحبس وطلع هو واهله على الضيعة. الحمد لله على سلامته. شو بك تهاني؟ ليش عم تدير وشك عني؟ ما في شيء، ما في شيء، رقبتي عم توجعني شوي. رقبتك عم توجعك شوي؟ معافاي، عن اذنك. اذنك معك.